أبيت ما بفتحها. افتح خلي الكاميرا. افتح كاميرا، ما بفتحها. ها؟ للبيض. ابيتي. قلت لك للبيض، انت ما قلت اه، فتحت خشمك قلت اه، قلت لك للبيض. بتعاين شنو شكل راسك العامل زي القلقة ده؟ لا والله. راسك زي قلقة الحمار مقرب للشاسي. نزلوا. ايش على بابا تيكو؟ والله يا رهف حيرتني مع الدنيا صباح واليوم مالك قايم على الشعب السوداني ده. الناس دي ما قاعدة افتح لهم يا بابا تيكو كده، هم بيحبوا لكن كده. ما هم حساباتهم عربية بتحضروا، ما تعملي معهم حسابات زي دي، تونسي ساعة. ايش نفتح؟ وريني عفشك وريني دنيتك. عادي. يا عادي. رهوفة. هم ما دايرين. ما بوروا. عمي الله. ده لاعب عجيب. عيني عيني دي منو؟ عيني دي منو؟ دي نوال. نوال دي بابا تيكو. صوتك ما مسموع يا نوال، الصوت نوتيلا. ما مسموع. نوال الزغبي كيف وش تتكلم يعني مع نوال؟ الوطن؟ ما قاعدة مع راجلك الأيام دي، هي عاشقة بهناك. جاكم جاكم. هاي راجلي ما شايل، راجلي شايل شمبورة حقيقية ود الوطن. جري يا يما شافوا منه. والله يا ديكو مع انه ود الوطن ولد، نوتيلا لكن شايل عنده أكتر شمبورة من حقيقية. والله السعودية. ود الوطن شمبورته كبيرة، أنا شفتها على فكرة، والله شفتها، دي من الحاجات اللي ما بحلم بها ساي، والله العلي العظيم شفتها كبيرة. وطالعة ولد لشنو ما كانت تتوب وتكبر راجل. على فكرة نص الأولاد كده يا ديكو شايلين. نوتيلا دي هسه شايلة، كان دايرة تنومي نومي معاك. نوتيلا دي ظريفة لا لا. وحالاتها زي بتفضحني بتفضحني، بتشرب بالليل ممكن تفضحني عادي. نوتيلا بتفضحك والله. نوتيلا انضمي ساكتة ما عليك، تعاني لنا انزلي. هي الصوت إخواننا. عندها ما واضح. ما الشبكة جاكم جاكم ديك ما كعب بالنهار. صح. الأخبار شنو يا بابا؟ انت قاعدة يا وين؟ روال انت في مكالمة. اوكي. بيتكلم مع اوكي. زول. اوكي. قاعدة والله، جيت في القاهرة. طيب ما تجيني في البيت. حاضر والله دايرة أديك يا بابا تيكو، لازم. انا ذاتي اختي جات من كاير من السودان، قاعدة في المهندسين، داير امشي لها بعدين. منو دي؟ اختي يا حبيبي جات انت والله. ما سيد الناس يا تيكو. تعالي دايرات عشان شنو؟ نشوف عن طريقة دايرات اوريك زول كده معين، صاحبي ظريف ست شي كده. ماله سيد غمتة عنده قروش؟ هاي بيغمت لك سائلة بتاع كلام دنيا، لا بتاع حزم، لا بتاع شيء، بيغمت سائلة الله. يلا امشي. حبيت الشعر الشيوخ. لكن انت يا بابا تيكو. آه. خيرك سابق، وأتأني منه أنا ياما طلعت ناس ياما أديت ناس، لكن ناس زي ولا بشي. الله يا الدنيا دي ماشية يا رخوفة يا بنتي، ما في شيء بيجيب على باب زول. القسمة دي موجودة في أي مكان، كان داير يديك ما في زول بيقدر. أي والله بابي، أنا على فكرة جمالي ماكلني ليه كم يوم، فما عارفة أسوي شنو. لطيف. 21 يا جماعة. يا بابي. يا ناس. بابا خذ تيكو. راحتك. وعمك جبت ده راجل قاتلاه خلاص. كله كله.